قالت لك باغا نخرج نفوج في البحر، نتوما راه ديال الدار، لا خروج لا دروج، وإلا عاودت خرجتكم شي بلاصة جعكروا ليا بالصفر الاحمر. انا بغيت غنعرف فين كنتو باغيين تسخنوا الخبز باش المرة الجاية ندوب انا ال rallonge. واقيلا تهرس. انا بعدا من عندي الا عاودت خرجت معاكم شوهتوني في البحر، كاع الناس اللي كتعرفهم ضحكوا علينا، ناري على الشوهه معاكم. ما تعرفوا اللي ناعس، ما تعرفوا اللي باغي ينعس، اللي باغي يتفوه، اللي باغي بغي نرقدوا ساعة في البحر، ساعة ما كاينش اللي خلاك. وي انا راجل خوالي الرملة في الارض عادي، كنا في البحر مال شنو. ها ويلي على راجل خوالي صباطو كله عمر رملة في الارض، ولا غنتصدق شي حاجة كتهرني. انا فيا الرملة، كلشي دخل يدوش، يلا كلشي تدويشه جماعية. سي محمد فراسك بان عندك واحد الدريس ودرنا مع 8 الصباح، راه حنا رجعنا بلا بيه. اين ولد كانوا عندنا 3، العام اللي فات مشاو 2، هاد العام مشى 1. انت ماشي مشكل، الله يهديك الله يهديك، راه ماشي مشكل، راه بحال كاع الرجال، راه يدور يدور ويرجع لدارو. انا من عندي انا، انت بالضبط دور وما ترجعش، والله كنتفكوا منك ولا بغيت نبت لك انا، والله الا تفكيت معاك. انا بغيت نعرف فين هو ال rallonge باش خدام يكونوا غادي. انت سكتي سكتي، اذا بلا ما نسخنوا. سكتي صافي صافي ما تغوتوش. غسلي لي الصباط ديالي معاك.